طب علشانهم كده يشوف واكثر من بس تشوفي انه غلى بس كلها يتطور الموضوع ولا بيجي طبعا عياله بقول لك شوف تعمل بوري وتعرف كيف الغلة هتطمر البخور ولا بالمنجي لو قال لك هتطمر المنجي خلاص جيب البخور والله ثلاث ثلاث ضغط زي ما تاخذ رمضان وعجز ربنا يبارك لك ربنا يرزقك خلاص بعد بعد روح نام يا اي روح نام